ما والو. الا بغيتو تاخذوهم غير خذوهم. كاين حتى البراد ديال الزاج واعرين، كيجيو في المناظر زوين وما كيطرطقوش. بزاف الناس كيخافوا ياخذوهم اللي يطرطقوا، لا هما اصلا مديرين هكا البوطه اصلا. ها انتم دوشات وغتفطر على خاطرها. شوف شوف كاس الحليب، كاس الحليب و la soupe. المهم هاد الماكلة عندهم شي شكل، المهم انها ديبانات راسها. نشوفوا شنو غادي دير. هذا نهار اخر كتوريكم كيفاش كتقدى ماماها، كتعلمها même هي حتى هي تكون عندها كروسه ديالها راسها وتعلم تقدى وتقلب وتشوف. عرفتوا تبارك الله هاد البنت، قولوا لي كيفاش غادي تطلع فاش غتكبر؟ واش غيغلبها الشقة؟ واش غيغلبها الطياب؟ واش غتغلبها الحياة والمسؤولية؟ مستحيل يغلبوها. اي مرا كتغلبها الطياب والشغال ديال الدار والوليدات وكيغلبوها، يعني صافي كتولي مغلوبه من امرها. كتلقايها ملي كترجعي معاها زعما كتقولي تسوليها هكا كيفاش عاشت حياتها، كتلقايها مفشه في دارهم.